ساكن من هاد البيوت ديالنا وعطاوهم للغير ديالنا. الساكنة ديالنا تنطالبوا بالحق ديالنا ولا الموت خوك. بغينا سيدنا يشوفنا، بغينا سيدنا. البنت هي فيها السخانه تتقتل، حنا دايرين اضعاف عن الطعام من نهار الثلاث. هاد المسؤولين هادو كيديونا رزقنا. حنا بغينا سيدنا يعرف هاد الشيء. سيدنا كيتقاتل على الصحراء، على شبر بشبر، هما تيبيعوا الاراضي غير مليون وجوج، والسلطة ما دايرناش الحل. السلطة كدور بينا وحاضيانا، وكيجيو ينوضونا يتكرفصوا علينا ويطيروا لنا راياتنا، كيقول لك نوضوا سيروا حيدوا من هنا، اجيو بالنهار. عيينا خويا هذا الله. بغينا سيدنا الله الملك الوطن هو اللي تنعترفوا به. ان شاء الله يديروا معكم شي تاويل. ما بغينا حقنا، ما بغينا حتى حاجة. ياخذ فيهم الحق. حنا مشردين في الزنقة، البنت مريضه وباها طايح. يوم الثلاثاء 2017. اضراب على الطعام. اضراب على الطعام يوم الثلاثاء. بغينا سيدنا يشوفنا والناس كلها تشوف. ان شاء الله. المهم المغاربة اللي شاف هذا الفيديو بارطاجيه مع الخوت باش ياخذوا حق هاد الناس هادي، مدينة مكناس. دابا.